جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. أنا انخطبت و بأقرب فرصة بدنا نتجوز كمان. الحمد لله. قصدي فعلا هذا خبر كتير حلو إنك تتزوجي يا بنتي. كيا، ألف مبروك. شكرا. أنا مبسوطة من شانكن، كأنه ما سمعنا رأي أنجد بالموضوع، مو هيك؟ أنجد؟ شبك يا زلمة؟ يلا بقى حاجتك غلظة وتقل دم. صحيح كان في بيناتكم مشاحنات ومناقرات صغيرة وهي لابد منها، بس يا أنجد كيف فيك تنسى ويغيب عن بالك إنه أنتو الجوز بتحبوا بعض كتير وبتموتوا وبتموتوا على بعضكم؟ أنتو ما بتكونوا حلوين أبداً إلا إذا كنتوا مع بعضكم، ومشان هيك دائماً لازم تضلوا مع بعض، مو هيك؟ صحيح، كل الكلام اللي عم تقوليه مزبوط. انت معك الحق تماما يا كيا. سنة، أنا آسف. أنا بجوز نسيت إنه أنا وياكي طول عمرنا منحب بعض وما لازم نفترق أبداً، فخلينا نرجع لبعض.